ماليش امان عشان خلاص قلبت دي. اصل الغلط وقت الغلط صح مش عيب، اصل اللي مني بيعاملني زي الغريب. ما بقتش اخاف الموت عشان الموت نصيب. ماليش امان عشان خلاص قلبت دي. اصل الغلط وقت الغلط صح مش عيب، اصل اللي مني بيعاملني زي الغريب. ما بقتش اخاف الموت عشان الموت نصيب. والله العظيم ثلاثة بدون أي مجاملات. الراجل ده يعني بنسيب له تقريبا 3/4 اللي أنا فيه، والربع الصغير ده بس يعني توفيق ربنا الحمد لله طبعا يعم علينا كلنا، بس طبعا بعد توفيق ربنا الربع الصغنن ده بتاعي أنا. والله العظيم يا جماعة أيمن هلال بجد بنسيب له الحمد لله والشكر لله بعد ربنا كل اللي أنا فيه والله العظيم. وش الخير والسعد المايسترو يا اخوانا، في حد مش عارف المايسترو ايمن هلال اللي كان موجود معايا في كل الفيديوهات اللي طلعت ترند؟ والله العظيم ثلاثة ما شاء الله كان بيعزف ورايا كأن فرقة كاملة بتعزف. الله أكبر عليه، هو علمني وزقني كده لقدام وشجعني كل حاجة والله العظيم ثلاثة. أخويا المحترم المايسترو ايمن هلال، سمعونا سقف يا اخوانا والنبي بعد إذنكم. حبيبي أيمن يا جميل.